القرآن نورا وضياء قادسيا، ولكم بتنا حياري وارتقبنا ماليا، فبدا اليوم جليا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر مبينا رحمة للعالمين، وبشيرا ونذيرا منقذا دنيا ودينا. نحن بالله هدينا واستجبنا فحيينا، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. ما شاء الله، جزاكم الله.